بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم الحدقات، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم انا غادي ندير الغداء السفرجل، وهذا السفرجل راكم عارفين باللي هذا هو السيزون ديال السفرجل، يعني خصنا نبروفيتيو وناكلوا الخضره في الوقت ديالها. وهذا السفرجل راه فيه بزاف الفوائد، بزاف غني بالفوائد بزاف، ونجمو نخضروا به ونجمو نديروا به الكونفيتور ونجمو نديروا بزاف ديال الصوالح به ان شاء الله. واليوم انا غادي نخضر ان شاء الله بالحيمه. وكتعرفوا هذا السفرجل، يعني شوفوا السفرجل اللي يكون هكا صفر، ما تديوش داك الخضر، غادي يكون حامض وما يكونش فيه البنه. يعني هاد لاكولو هكا اللي يكون صفر، يعني هذا راه طايب، راه مزيان، ماشي طايب زعما باللي دار الوقت ديالو. كاين اللي يكون خضر ما كيكونش، كيكون حامض بزاف، ما كيعطيش اللذه في المرقه. المهم انايا هنا شفتوا باش كنقصوه على 4 ديال المرصويات، كيكون قاصح وكيعذبنا شويه في التقصاص. انايا غادي ندير الطريقه ديالي، وكل واحد الطريقه ديالو كيفاش كيدير السفرجل ديالو. المهم هذا اللي تعلمت انايا. المهم غادي نقصو ان شاء الله، وغادي تشوفوا باش يسهل علينا شويه التعب ديال التقطيع اللي نقطعوه على 4. ودابا يلاه معايا نشوفوا كيفاش غادي نبداو ان شاء الله. بسم الله. دابا البنات انا غسلته مزيان كما كتلاحظوا، غتغسلوه مزيان باش يتحيد منه داك الغبره وداك الشيء. ومن بعد كنحيدوا له داك العمود اللي في ما بين الراس والراس، وغادي نديرو دابا فوق العافيه داك الماء نقي باش غادي نديرو يتسلقوا. كما لاحظتوا انا ما قسمتوش على 4، يعني ما قسمتوش على 4 هكا، غادي نديرو باش يتسلق لنا. ودرت معاه هنايا واحد المغرفه ديال القرفه حتى هي باش يتغلى مع داك السفرجل. البنات هذا هي الطريقه احسن، يعني الطيب هكا احسن ملي غادي عاد باش تقصوه وداك الشيء. غادي كاع داك الفوائد ديالو غادي يمشي، الحقيقه كاع الفوائد ديالو غادي تمشي. المهم انا عندي هنايا اللحمه اللي درتها تتقلى، درنا عليها شويه ديال الزيت كما كتلاحظوا، درنا شويه الزبيته، غادي نزيدوا عليها شويه ديال المليحه حتى هي. هذا السفرجل يعني كاع الناس كتعرف طيب السفرجل، حنا عارفين، ولكن كل واحد الطريقه، وانا الطريقه يعني اللي بغيت نصايبها لكم زعما باش كيفاش كنقصوا السفرجل. هنا كنديروا الكركم ان شاء الله نكون قلتها مزيانه، لحقاش انا عندي بروبليم مع هاد السميه ديال الكركم. ان شاء الله تكون قلتها مزيانه. ما تضحكوش عليا البنات. فوالا. المهم احنا تسلق شوفوا ها نتوما تسلق هذاك السفرجل كما تلاحظوا تبارك الله. شوف جات مزينته تسلق، وداك الماء ديالو كنخليوه. ودابا غنخليه شويه يبرد باش نفوت غادي نقسمو. انا ما هنانيش خاطري واخا راه سخون، خصني باش نحيدو من الطنجره كما كتقولوا ولا المرميطه. كما كتشوفوا تلاحظوا الفيديو ما باينش بزاف مزيان، مي التسجيل ديالي ماشي حتى تما. وهاد الروا ولا لاصوص ديالو خليناه في الطرف، غادي يبرد باش غادي نحيدو منه واحد الكاس نحتاجو. غادي نقول لكم فين غنديرو، وداك الماء اللي باقي باش غادي اون فيت باش غادي نديرو في وسط يتعسل داك السفرجل باش نولي كي الكراميل. ها نتوما تشوفوا البنات الطريقه سهله، غير انا مازال سخون وما هنانيش خاطري، خصني كي ندير حاجه خصني في الساعه نديرها. واش غادي ديروا هادي انا. المهم ها نتوما تشوفوا البنات كيفاش كتجي طريقه سهله ماهله باش كنقصوه في الساعه كيتحيد له داك العظم ديالو. لحقاش كي كنقسموه ما تقولوليش ما كيجيكم ساهل في النقه، كي كنقيوه كيجينا واعر باش نحيدوا له داك العظم ونحيدوا له داك. ها نتوما تشوفوا يعني ديروا له نص طيبه، ما تفوتولوش الطياب بزاف باش ما يطيب لكمش بزاف. انا راني فوت له واحد شويه، ولكن واخا هكا راه جا زين، يعني واخا طاب ما بيناش باللي زعما جا طايب بزاف. هانتوما تشوفوا هنايا كملت كلشي هاد الطريقه ديالي، وفي الساع وغادي نرد لهاد الطنجره. انا ديجا راني حيدت منه واحد الكاس كما غادي نستفوهم في الطنجره ديالنا باش غادي نعسلو هاد السفرجل. وكاين اللي بغي يدير العسل، كاين اللي ما يبغيش يدير السكر، يدير في بلاصتو العسل
كاين اللي ما يبغيش الحلاوه ما تكثروش، ديروا غير شويه ولا تخليوه هكا حتى يشرب في داك الماء ديالو، الماء والقرفه. اللي ما كياكلش الحلاوه غير هذيك الحلاوه ديال السفرجل بركات عليه. انا هنا ما جانيش حلو بزاف لحقاش ما كثرتش فيه السكر، درت فيه 2 معالق. كتشوفوا المعلقات ماشي عامرين البنات، ما جانيش حلو. انا كيعجبني السفرجل كيكون شويه حلو، ما جانيش حلو ولكن كمان جا زويون بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش الحلاوه، وبالنسبه للناس اللي ما فيهم السكر حتى هما هذاك هو. المهم انا اللحم ديالنا غادي نزيدو واحد المغرفه ديال الفلفله كحله. كما كتشوفوا ما خصنيش نعمروا المعلقه بزاف، واحد شويه ديال السكينجبير حتى هو غادي ندير منه غير واحد شويه. كتشوفوا ما كنكملش المعلقه لحقاش داك العطريه بزاف في السفرج والشي كتجي شويه مره، وسورتو سكينجبير وداكشي. هنا ثاني زدت واحد نصيص ديال راس معلقه ديال القرفه، ومن بعديها غادي نزيدو عليها البصله ديالنا. والله الا كتجي هاد اللحيمه وهاد الماكله بحال ديك الماكله ديال العرس. يعني هاد السفرجل الا بغيتو تزيدوا معاه البنات تخضروا، تزيدوا معاه حتى الزبيب، ديروه بالزبيب ولا ديروه بالمشماش ولا ديروه بالبرقوق، حتى هو راه كيمغي معاه زين الطريقه. شي نهار غادي نجرب لكم ان شاء الله. المهم هذا الشيء هذا درتو غير للدار لوليداتي، وقلت نشارك هذه الفكره ديالي وصافي مع البنات وصافي. راه ماشي شي حاجه باش ديروه للضياف ولا، وعلاش لا، حتى الضياف راهم يجي زويون، غير الطريقه ديال الدار وصافي. هذا الشيء ايوا كثرت عليكم بالهضره. ايوا زيد اختي ورينا، ها شوفوا تبارك الله واللحم كيفاش جاي داير. قلت لكم كيجي محمر وشارب داك العطريه ديالو وشارب داك التوابل كلشي ديالو. شوفوا شارب وجاي غادي داك الروا غادي يجي يعني ثقيل واقف. ها هو الكاس اللي حيدته اللي فيه القرفه وفيه داك الماء اللي طافيه السفرجل، حتى حاجه ما كتضيع لنا. وداك التحتيه ديالو ما ديروش، ديك القرفه اللي كتبقى تصفات ما ديروهاش. يعني داك الفوائد ديال السفرجل ما كنرميوهش ولا نلوحوه، كنسقيو به الطنجره ديالنا ولا الكوكوط ديالنا. انا هنايا درت داك نص كاس ديال الماء ديال القرفه، وزدت هنايا 2 كيسان على حساب اللحم باش يطيب، لحقاش انا عندي اللحم ماشي ديال الغلمي. الا كان ديال الغلمي ديروا كاس ونص ديال الماء، انا عندي هنا ديال البكري بحراء باش يطيب فيه، وغادي على حساب غادي يجي نيشان على حساب الروا ديالو. هنايا السفرجل ديالنا تعسل كما قلت لكم، ما كثرتش فيه السكر. ها نتوما تشوفوا اللي ما كياكلش السكر غادي يجي قدو حدو. بغيتو تزيدو تعسلوه يولي كالكراميل زيدوا فيه السكر، بغيتو جيست تفوتوا عليه شويه يشرب داكشي صافي. هادشي اللي كاين. شوفوا البنات ها هو الماء، والله العظيم هذاك هو الماء ديالو. شوفوا جا نيشان قدو حدو، يعني جا اللحم طايب ما شاء الله، جاي يتفتت. راكم عارفين اللحم البقري شويه كيكون قاصح، انا درته في الكوكوط وجا نيشان مع داك الماء ديالو، يعني نيشان. فوالا البنات ما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي، قناه لو موند دو كيما او عالم كيما. مرحبا بالصحاب والاصدقاء والصديقات اللي دخلوا جداد واللي تلاحقوا بنا، مرحبا بكم كذلك. انا البنات ما حطيتش في الطبسي مدور، حطيت غير في هاد العريض يعني غير درتو زربه هكا وصافي، حطيته غير في هاد الطبسي الطويل. ولكن هو كيجي الحقيقه كيجي في طبيسي مدور احسن واحسن، ولكن معليش غير قبلوا عليا فقط. سي جيست الطريقه اللي شاركتها معكم، اللي درتها لداري ولوليداتي، غير شاركتها معكم البنات وصافي. الواحد كيكون تالف مرات تكون عنده شي فكره، ها هي الفكره الواحد دي فوا كيديرها. هانتوما تشوفوا البنات الروا ديالو، يعني لاصوص جات واقفه تبارك الله وما فيها لا ما لا والو. شوفوا كيفاش جا معقد هذاك الشيء، ما نقول لكمش، يعني عاقده وواحد البنه واحد المذاق ما شهيتكم. جربوا غير هاد الطريقه، وداك العبار اللي ديروه ديال الماء الا كان عندكم اللحم بقري ولا كان عندكم اللحم مغلمي كما قلت لكم غادي ديروا فيه كاس، ولا زدتوا معاه داك النص ديال اللي في الماء والقرفه بركات عليه، لحقاش اللحم ديال الغبي في ساعه كيطيب. وانا في تاع البقري درت يعني 2 كيسان تقريبا ونص، شويه عامر ماشي كاس عامر كذلك. وانتم تشوفوا السفرجل ديالنا ماشي هيسكمش فيها البنات، انتم تشوفوا بالصحه والراحه.
اللي كيجي غزال غزال غزال. مي سو دوماج ما حطيتلكمش في الطبسي مدور باش يبان لكم مزيان. المهم انا حطيت غير هكا لينا حنايا على جوج تاع الاشخاص ولا ثلاثه تاع الاشخاص، بركه حنا جوج بينا كي يكفينا هاد الطبيسي، يعني الله يجعل البركه. فوالا، تحياتي لكم البنات، وان شاء الله حيكون يعجبكم هاد الفيديو. غير طريقه سهله مهله وخفيفه وظريفه، ونكون ان شاء الله خفاف على قلوبكم. ايوا، ها الخبيزات اللي درنا الخبز ديال الفران كما كتلاحظوا فات عليه شويه، طيب يعني غير فات عليه شويه، سطع عليه داك الفرن. شوفوا تبارك الله كي كيجي معجون مزيان وكيجي مخير. هذا ديال السميده والفينو، وهذا المطلوع كذلك حتى هو مخلط بالسميده والفينو، حتى هو كيجي بنين بنين وزويون. يعني هذا هو اللي خصو خبز الدار باش نشاركوه مع هاد الميكله. يلا البنات، كما كتشوفوا دابا ندوقوا معكم. كما كتلاحظوا دابا هاد الميكله اللي كتجي زوينه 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 بالصحه والراحه ان شاء الله. والله يجعل هاد الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، وجربوا هاد الميكله. غادي ندوق معكم واحد الشديق وعطيوني الراي ديالكم. الخبيز ديال الدار بيان سور اللي كيجي غزال. غادي نسميو الله بسم الله يا ربي على ما كتب الله، اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. شوفوا لاصوص، بسم الله. يا سلام يا سلام، عجبك هذا الشيء؟ جاك بنين؟ ايوا الاصدقاء، تبعوا السيده قالت لك كيجي هذا الشيء غزال. وانتم تشوفوا السفرجل تبارك الله، شفتوا كيفاش جاي؟ يعني شاد راسو حتى هو كيجي زويون زويون. وبالصحه والراحه البنات، اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال ان شاء الله. الفم معمر ما قديناش نهضروا. السلام عليكم. اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال، اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. والسلام عليكم البنات ورحمه الله تعالى وبركاته. جربوها وما غاديش تندموا ان شاء الله. والسلام. تعطر بالصلاة على محمد.